عزوز سلامتنا تقبلونا إذا يوتيوب channel تعزبتي كم يتصنحوا نزقوان زدلنا يام زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت ولا حبريتاتات نابيتو مستعانم أقدموا ملغتوي دما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكاتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعون إثيوبيا بينشانغول غوموز لعل 4 سبات كمز تقتلو سبب مزن نبرتن تزاريبهم كل البينشانغول غوموز بزتفصم متقعتي هصاناتن نفس صوراتن زركبهم لعلي 4 سبات كمز تقتلو نبرتن سبا سلطانن تخبابي نمعخناتين حبيرهم علوم اتوم عتقات نتمتقعتي معراب إثيوبيا ابزركب كل البينشانغول غوموز وردا بولن طابيا كوجي بقدام عسس استحدار كتشحن 18 اقوصاصرا غز كمز فصم وي زغلصم امحداري وردا بولن اتو نمرامارو نمعخناتينا ابزاب وقال بتمتقعتي ساسان شدشن سبات كمز تقتلو حبريتا كمز رخبو كغلصون كلوم مليشاتات نايت خباب دما بسنبت 4 سبات كمز تقتلون نحكمنا نابولون زخدو كلتا سبات دما بسنبت كمز موتن غليصوم علوم اب كل البينشانغول ورداتات بولن ومبران زتقال البايتو وكلت حزبي شيناشام وكيل زخونو دكتور مبرات علوم اتمتقعتي بسنبت ساعه 11 دحر قتري اقوزاصرات خبابي كمز تفصمن لعل 10 سبات كمز تقتلون حبيروم دكتور مبراتو اب كتما كوجي نبرتي دقيسوم كلو عطغات اتيوم تخسقم زخفتون نبرت دما بسنباده كوصون كلو ابزرخبوم تقتيلوم كبل نمعخنتينا غليصلوم معخنتينا ززراربون ابتمتقعتي ابالات سدرون زتقتلون والقسب اتوم عطغات 41 سبات كم زقتلو كم زفلط يغليصوم اتوم ابتمتقعتي دحر مقصالوم زموت حويسو استات 42 سبات كم زموتوم نبرت تخبابن معخنت زينا ززراربوم سب سلطانن حبيرهم علوم انت قنم دكتور مبراتو ساسا حدر ريساتات قصيرن زبل سب ازراريبي بمبال اتوم قدات ابغزاوتوم ابغدناتات كمز تقتل حبيرلهم اتوم عتقات بزتفصمو متقعتي كاب حدك ساب 80 عامت زعدمهم نفس صورات ركبهم قدات كمز تقتلو يغلص يخون امبر بزعبات العلي 4 سبات تقللو متقعتي كاب كل البينشانغول غومز يخون منغست فيدرال زتوهب حبريتا يلن معخنا زينا ززراربوم نبرتن سب سلطانن اتمتقعتي بتن نرسو سراويت حرنت اوروميلو زصوع منغست غنشنيلو زصوعم كمز تفصميم غليصم اتبايتو اتاغر غجل رعديلو زفرجو عتقم بزعبه تقتلت يخون متقعتي زاغيد زخونه حبريتا يهبن منغستي اتمتقعتي ناي تخلل ميليشا بوليس حيلتات ادما بتنا بموفار انصارت غجل وفري ابزكايدو زنبر اوان كمز تفصمون امحدار وردا بولن اتونا مرحب بيرومالوم اتخبابي وترو اب حدغا كمزلو زغلصو توم محدارين اتوم عطقات كاب طابياتات اتا وردا 5 كيلومتر رحقوم كمزلو دما يغلصو بمسرت توم محداري اتوم عطقات نطابياتات وردا بولن كوانت زي تقصاصرو اب غرباب تورادات جن كبربعت 72 طابياتات تقصاصيرو مالو يبلوم يخون امبر ابال واي توكلت حزبي دكتور مبراتوم اتوم عطقات ورادات دباتم ومبران بولنن زتوسن خبابيتات كاب زقصاصرو 5 عامت اقصيروم كمزلو يحبر ممحدار وردان تخبابي كاب سقاتهم نملاي وفر مسجمرم ابستخايد وق اتوم عطقات لعلوا ايد كمزرخبو امحدار توردا يحبرو ابزوان حيلتات صتتا بتخبابو توافيرو مهلوم زقلص اتا ابال بايتوم اتوم عطقات جن حجون كم زي رحاقو يحبر از خمزيلن كلهم اب كباب دوبات اثيوبيان كينيا نخلت ساعات تصنحنا يتوخصم مقيار كم زتخايدو انت حبيرلهم كاب تخبابو زوص حبريتات كم زقلصوم اتنا يتوخصم مقيار تمال قدام شز تخايد مخاني يردوم اب اثيوبيا زركبو ناي عليت داسنج محبر سبات تكون عطقات اب دوبات كينيا 1 كيلومتر بمتاو توخص خمز خفتوم صبصابات حبيرهم علوم اب كتما مويالي زغاطم زخونتا سيعبو بوليس كينيا مويال مس ابالات حلوا دوباتن مس ابالات صدتا تخبابن بمخان غبره مرسي كم زهابلوم صبصابات حبيرهم علوم اتناي توكس مقيار نخلته ساعات تصنح كم زنبرو انت غليصلهم ازناي توكسي مقيار كهد زخاله دما ابالات حيتات مكلخل كينيا نابت خباب مبطحوم سيعبو خوينوم بت توكسي مقيار تا عينت غدات كم زوردغن كساب حجي بعل زتغلص نغير يلن يخون بر غازيطاتات كينيا كاب اكلات صتتا كينيا زتغود سب كم زيله بمغلاصم كابنا اثيوبيا عطقات غنا ناي مقصل تحدغا زوردوم كم زلوا افليطانا لوام كم صبصاباتن انت دا خوينوم اتتمال زخاده توكسي كخفت خالم قدم كبل كابتم نا اثيوبيا عليت حدث ممات سيعبو بزتوهب غبره ملسيوم اب تخباب زلو خونتات نغزيو كرغاغا والا كوا تخالم اتوتري حجون قصيلو كم زركب صبصابات ارديمالوم
بخالي زينا إرترا جماجم بحران لألاو مسالتان زيجهاس مخانا فليتام إرترا إثيوبيا قد تتبت حنت كيح بحرين خلوا دقاق إيمان بزتفارلي تخطخ مجلساتن ترختاتن تجبرون زلافة نتات بمنتاج نتنوي حزت أنح حرفان مسفحفاح بحدش دبلوماسيا وترخم نمبر بار تفتنا لا كتبلون كاسيسام أبتب مجدي كفلمت نعتن حبريتا منيسر قدات وتأزوت زرزرا ونتريرن مجلتي إثيوبيا نبحري لألاو تبت حنت أفدق بحرين خلوا تجبرو زلا وفريم نتزت أنها جيوبوليتيكا ودليتات كم زبوا علينتات كم زلوا أمثيل كان مقربهم كونيل كاز جبر فتنا مخاني التحساسب بزد ما أديس أبابا تقربوا زلا أباها هلام أبكت أباون أتتاون ترخا كم زت أساسر نمثال تتعر كوانتلام أتمسرتوا أجندا جن أي تغييرن قبل أتمجلت مقتن بتوسخي منشر قدات وتأيرترا زي أوشت إثيوبيا كابو سجيرو دمام زبوا مدرخاتنا نهار زخيد زلوا مقتن لهيقان إثيوبيا أتها قراويت ومحكم زي تعرف استراتيجيكا وقديتا جيروم كقربوا زفتنوا لزلوا عميق قلولاو ترخم زنصبارق مخاني قلت سبسلطان إثيوبيا نتي أمنغو قربا بتهجرات زلو زمدناتات سمحدر مسروت حقتات وعلاتن نقول نقديفهم ببقرب نملكعن دباو جزاءاتن بمغيار وين اشتو لألاو مسكوت بحرين كقبتو خطخاتخوم صنيحة مالو قبل ما أتمجلت يوكسم بزي كازي محبراون بهلاون متأسسار متكاتا هجراو لألاو نتكم زي كونا بمزخخار نتبوغان إثيوبيا زغرب حتو عفار زبل أجندام نحضر نتاوي مريت إرترا بمجهاسم زتها هندسة سنوع مننتي بمبال أسمرا قنينا تولم دوبات نزساقر مننت عفار نبوليتيكا ومعلامة كام نحبنا تزبي مسار حجو بوليتيكا ومقباريم إرتراويان محبر السبع عفار متأو تجس بحراي كونون زمدناتات بهير ون نخبر عالم لخاو دوبات أي حقوني قبل اتمقلت إيانتصر إثيوبيا أبزز حلفة كلتا عامت بفلاي كاب قدما منستر أبي حمدات حيسكام زتفلالي منسترات وتهدروان أزستن أمباسادراتن بوليتيكانياتاتن نواننت أفدق بحر الزملكات بزتفلالي جنكا ناب حد علامات زقن عمقلتات كسمعو كم زتصن حزف الاتيم أزد ما إيرترانات أنتا كابز رخبت الأوان أمكو زتصار ودبات جيكا فتيميا بمبال قدايكو يحب حري داقم كل علالو زبل مقوت كقالو حيسمو علوم أزد مقلتات إثيوبيا كابتتك آمنت نابوان النت كابو حليفون وتهدراو هلا بكسامو حاس ناب زبل كعبي كرأ زتصن حيم نزبو غن إثيوبيا كبال زتصن حمقلتات بتغللو ملس زهاب أزوان أو مقلت إيرترام كم إثيوبيا زعم السلاب بمريت زتخبها قراتم أبقربا بتهاقرات ركبا ودبات تتقامنت كلون زفكر هقراو حق بمزخخار ازقن بزتن بسممع كلتين هاقراتم تفتقامنت زلو مخاني اسميرلوم ازخوينو جن ازم السلاتي أبلع القماقن بحري كالي هاقرن لو علاو نتوي قوامنا يمكوزو سلطان زوهب كم زي كونو ونقليتلوم متكال قزاته وحدنت أبزر زرزاته يكونن زبلت مقلتين نزم متكالاتي نمت رقامن نمت امزازن زقبر زخوني يخون فتن بغت تالا علاو نتمتنكاف مخانس فيرلوم بمسرت وعلى حق بحري حبرات هاقراتم بمريت ستقب هاقرات تتقامنت بحري كهلوان مسالي هبيوم از مسل زقن مستوانا متحلال في تاجر بزقبر سم معتراي زتكبر مخاني فلتم مقلت يمنيسر قدات وصاير ترابطو ساخينتهم إثيوبيا طلبات نم مخناي اتتقاملهم تقنص إلهم زتمرصم تاريخاو ترجمات وناقل حلم إيرترانتي أبكتشحن كلتن بكوميشن دوب إيرتران إثيوبيان زتوهب وسانن أقراو حقن بمتحاسا وشت مريت إيرتران 18 عامات زنبرم وتهدراو هلاو تقيسون ازخون نتزقن أبزت الرخا تقوسي كم زحلفن بمزخخار نتحجي زلعل زلو قدا أفدق بحريم مغتسلتا ناي تحقاو سرعات أبزت عمك أوان ترايك تقاملو ناي مدلايك قدمو خانو نغميتو كيني حقاون تاريخاون سنموغوت إيرترانت منقس إثيوبيا نتناي بعلو قداي زباو ملكع كتحزو يفتن مهلاو سكفتو بمقلاتم نحبراو دليتاتو كما كال سفي عجندا ودت كرنا أفريكا مكرر بزي قبولنات نتسقوني بمبال ازهاق نزي علاماتات نمقل باب زقبر فتن مخانو اتمقلتي نكفم ودت أب متحاسلو على ونتكن زي كلن زبالة مقلتي كم ززا مسألة الرقاتات نتدرو بسئنت وحسنت قطباون بوليتيكاون قلولاوات كحمس تصنح زوبا نزيادة حدقا زي مرققع زكالع مخانة تنكيقلهم منسر قدات وصا إثيوبيا دكتور جيديون تيموتيوس أبز حلف سومن هورن ريفيو يونيفرسيتي أديس أبابان بحبر أبزدلو مدرخم قدام النتات بوليسي قدات وصا إثيوبيا زرزرت منستر هاجرو سلام رققع عن زوبا متحقازن مدنفع وفيت مخانة قليت من باري ذكر اتمنستر بتوسخ إثيوبيا عقمن حبر وعجا هزبتات كرنا أفريكان زتسرت رأي زوبا وقطبا وهدات كمزلو بمقلات أمونغو قربا بتتهاجرات زقبر زتن حدحدا ومرددان حبراو بدهوتات المفتاح وحس عبيت نمسقامن أبزا أقداس مخاني أسميرلوم أزوانا ومقلت منيس قدات وصا موداتا إيرترا أباه قراو سرعاتم زتسرتن حبراو سلمان بارزوبا مرققان متحب بارن زلوات وفاينت بمرققاتم كابزو تاقن إيرترا دوباتان لعلونتان نمكل خال صنعتي مخاني تنكيقوم نيتبيا دمانت بتاريخ بحقن زتنس قاهرفان حقاونت نملباس تقبرو زلافتن حديقان
ነቲ ኣብ ጽኑዕ ዶባት ዝተመርኮሰ ሕጋዊ ስምምዕ ክትክተል ኣለዋ ብዝብል እውን ጸዊዑ ነይሩ። ናብተናይ መወዳእታ ዜና ምስ ንሰግር በመንግስት ፌደራል ኣዚና ሓዚና ብዝብል ፓርቲ ስምረት ገሊጹ በኣቶ ጌታቸው ረዳ ዝምራሕን ብነበራ ማሕራርሕታት ሕወሓት ዝተመስረተን ዲሞክራሲያዊ ስምረት ትግራይ ፓርቲ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ በመንግስት ፌደራል ኣዝዩ ከም ዝሓዘነ ኣፍሊጡ እቲ ፓርቲ ኣብ መግለጺኡ ስምምዕ ፕሪቶርያ ኩሉ ዓይነት ወጥርታትን ፍልልያትን ብመሰረት ሕገ መንግስቲ ንኽፍትሑ ዕድል ዝሃበ ከም ዝኾነ ብምልዓል ይኹን እምበር በዚ ዘይተሓጎሱ ናይ ውሽጥን ናይ ወፃእን ኣካላት ብዘካይድዎን የካይድዎ ብዘለዉ ጻዕርታት እቲ ስምምዕ ተፅቢት ዝተገብረሉ ውፅኢት ንኸየምፅእ ገይርዋሎ ይብል እቲ መግለፂ ብምቕጻል ብመሰረት እዚ ስምምዕን ኣብ ሕገ መንግስቲ ብዝሰፈረ ኣገባብን ተመዛበልቲ ምዕራብ ትግራይ ውሕስነት ብዘለዋ ኣገባብ ንኽምለሱ ብላዕለዋት ናይ ፌደራል ኣካላት እናተመርሐ ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ከም ዝበፅሐ ጠቒሱ ብምውሳኽ ግን ድማ ነቲ ከባቢ ወሪሮም ዝሓዙን ብመሰረት ውዕሊ ፕሪቶርያ ብዘይ ዝኾነ ቅድመ ኩነት ንኽወፁ ስምምዕ ዝተገብረሎም ሓይልታት ዝተጀመረ ከይዲ ሰላም ኣፈጻጽምኡ ዝዓንቅፍ መግለፂታት የውፅኡ ኣለዉ ዝበለ ፓርቲ ስምረት እዚ ክዕረይ ብዝብል ስቕታ ከም ዝመረፀ እውን ኣልዒሉ ግን ድማ በዓል ዋና ስምምዕ ዝኾነ መንግስቲ ፌደራል እዚ ንምእራም ምንም ዓይነት ጻዕርታት ከካይድ ከም ዘይረኣየ ዝጠቐሰ ስምረት መንግስቲ ፌደራል ነዚ ንምእራም ዘካየዱ ጻዕሪ ብዘይ ምህላው ኣዚና ሓዚና ክብል ገሊጹሎም ከም ኣብነት ሕዳር 10/2018 ኣቆጻጽራ ግዝ ዘጋጠመ እውን ኣልዒሉሎም ኣብታ ዕለት ዝነበረ ኩነታት ብዝምልከት ፓርቲ ስምረት ከም ዝገለጾም ቅድም ክብል ህዝብና ንኽመዛበል ኣብ ቅድሚት ኮይኖም ክጉስጉሱ ዝጸንሑ ሓደ መውራትን መራሕቲ ሃይማኖትን በዚ ተግባሮም ከይተጣዕሱሎም ነዚ ስምምዕ ዘዓንቅፍ ዝተጀመረ ኣካይዳ ሰላማዊ ቃልሲ ዝህውኽን ናይ ትግራይ ሕገ መንግስታዊ ግዛት ዝጸራርን ሓላፍነት ዝጎደሎን ዝሕፍርን ተግባር ክፍጽሙ ውዒሎም ብዝብል ድማ ገሊጹሎም እምበር ክስ ክብረት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለናይ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንረኸብ ሰላም